ظليت حاير يا بشر ما أعرف اللي يلوق لي. جابوا الحنظل والعسل بيناتهن ما فرزنت محتاج غير يذوق لي. عفت الضحك لأهل الضحك وعفت الفرح لأهل الفرح، واركض بروحي وما قلت هذا الوقت شي يعوف لي. أعمى أعمى وردت شفي اللزم ما ردت عين تشوف لي. وتسائل بلحظة عبث راح أبقى خايف ليش وقت وأحسب حساب الصدفة. باوعت بيدي وفكرت خاف الإصابع يرتخن ويطيحن من الرجفة. قلوا لي شي وقف دمع عين المسافر لو سمع والدته بالمستشفى. هذا أنا أحتاج نفيا من هنا. أمضي غريبا عندما أبصر زوايا بيتنا.